السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد apprendre le français في la chaîne apprendre avec Salma درس les voyelles et les consonnes. كنا قلنا في الدرس اللي فات بأن عندنا 26 حرف في اللغة الفرنسية. هاد الحروف مقسمين إلى جزئين les voyelles et les consonnes. للتذكار فقط غادي نعاودو نشوفو les lettres الحروف ديال اللغة الفرنسية. دونك A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. هادو هما الحروف. كنا قلنا بأنه خاصنا نحفظو هاد الحروف بالترتيب ديالهم دو A à Z. وكنا قلنا بأنه خاصنا نحفظو aussi لي فويال ستة. هما كاينين ستة. علاش نحفظو لي فويال؟ حيت اسهل ما نحفظو 20 كونسون. دونك الا حفظنا لي فويال حسن حيت سهل كاينين غير ستة. الا خرجناهم المباقي كلشي كيبقى كونسون. الوغ لي فويال هما ا او اي او U Y. نعاودهم A E I O U Y. ندوزو دابا نشوفو علاش تنديرو لا ديفيرونس ما بين لي فويال et les. دونك في اللغة العربية الفصحى عندنا الشكل هو اللي كيقول لنا ولا كيعطينا كيفاش غادي ننطقوا الحرف، واش مكسور واش مرفوع واش فيه السكون واش فيه ضمه، على حسب الشكل اللي غادي نعطيوه. في اللغه الفرنسيه ما كاينش الشكل ولكن كاينين لي فويال. هادوك لي فويال دونك شانج لا فونيتيك. Une voyelle change la phonétique. Donc, il a خدينا une consonne, n'importe laquelle. مثلا خدينا la lettre M. إلا زدنا عليها A غادي نطقوها ما. زدنا عليها I غادي نطقوها مي. زدنا عليها U غادي نطقوها مو. زدنا عليها E غنطقوها م. Y غنطقوها مي. O غنطقوها مو. يعني وهذا سي فالابل، يعني نفس كلهم لي كونسون غادي نديرو غنتبعو نفس الطريقه. دونك une voyelle change la phonétique d'un mot. يعني كيفاش كيتنطق هذيك الكلمه. الحاجه الثانيه سي كو un mot, donc تنقولوا هنا un mot est composé de consonnes et de voyelles. يعني ما يمكنش لينا غادي نلقاو un mot فيه que des consonnes. C'est pas possible. على الأقل غادي تكون une voyelle. D'accord. Donc ندوزو دابا الأمثلة. خديت la lettre L وغادي نشوفو les différents sons، يعني كيفية النطق ديالها على حسب واش لا فويال غادي يدخل قبل ولا من بعد الحرف ديال L. دونك إلا زدنا لو L عليه لو A on va prononcer la. غنطقوه لا. خديت هنايا ان اكزامبل ديال لابان. لابان اللي هو قنية. إلا زدنا لو قبل من لو ال غادي يرجع لنا لو سون ال.
هنا خديت ان اكزامبل شوفال اللي هو العود. إلا زدنا على لو ال لو او ترجع لو سون لو. خديت هنايا ان اكزامبل ديال فلور اللي هي وردة. إلا زدنا لو او قبل من لو ال كيرجع لو سون ال. هنايا خديت ميل اللي هو العسل. على لو ال لو اي غيرجع لو سون لي. هنايا خديت ان اكزامبل ديال لي اللي هو الفراش. إلا دابا درنا لو اي قبل غيرجع لو سون إل. خديت هنايا اكزامبل ديال اون إل اللي هي جزيرة. إلا زدنا على لو حرف ديال ال او غادي يرجع لنا لو سون لو. خديت ان اكزامبل ديال لوتوس. لوتوس تا هو جونغ ديال الورد ديال لي فلور. إلا زدنا لو او قبل من لو ال كيرجع لنا لو سون اول. وخديت هنايا ان اكزامبل ديال كول اللي هي اللصقة. إلا زدنا على ال او غيعطينا لو سون لو. خديت هنايا ان اكزامبل ديال لي لونيت اللي هما نظاظر. باغ كونطخ إلا زدنا على ال لو او قبل، إلا درنا لو او عاد باش لو ال تيرجع لنا لو سون اول. وخديت هنايا اكزامبل ديال بول اللي هو تريكو. إلا زدنا إيكغيك على لو ال ترجع لنا لو سون لي. خديت اكزامبل ديال ليسي اللي هي الثانوية. إلا زدنا ليكغيك على لو ال قبل، يعني جا الإيكغيك قبل من لو ال كيرجع لنا لو سون إل. وهنا خدينا اكزامبل ديال ستيلو. كما قلت لكم دابا انا خديت غير ان اكزامبل ديال الحرف ديال ال وشفنا فيه لي ديفيرون، يعني كيفيه النطق على حسب واش لا فويال جات قبل ولا من بعد الحرف. ولكن راه كيف ما درنا مع لا لتر ال نقدروا نديرو مع توت لي لتر توت لي كونسون اللي كاينين، دوك 20 كونسون اللي كاينه في اللغه الفرنسيه. بهذا غنكونوا شفنا الكور ديال لي فويال لي كونسون. ما تنساوش ابونيفو سور لا شين وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد تحط على القناه. هذا بيان سور فضلا وليس امرا. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم مع الناس اللي كتعرفوا باش حتى هما يتنفعوا كما نتوما تنفعتوا من هاد لو كور. ولا عندكم اسئله ما تحشموش كما كنقولوا، حطوهم ليا في لي كومونتير وغادي نجاوبكم. فوالا، الى اللقاء في درس مقبل ان شاء الله.